بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة باذن الله. النهاردة ان شاء الله هنشتغل مع بعض طريقة عمل سليبر من الكروشيه. شكله حلو ورقيق وغرزته سهلة جدا وبسيطة وعطية منظر جميل. من على الجنبين عبارة عن صدفات فوق بعض بنفس الغرزة، والغرزة من قدام عطية منظر حلو، من الجنب شكلها جميل. السليبر سهل جدا وبسيط في شغله وما بياخدش لا خيط ولا بياخد وقت. انا اشتغلته في حوالي ساعتين، واشتغلته اخد مني 65 جرام من خيط اليس بيبي سكرين، والخيط ده متوسط السمك، فانا اشتغلته بإبرة مقاس 3 الالومنيوم. طبعا انت تقدري تشتغلي باي خيط متوفر عندك، وانا ان شاء الله قايلالك في الفيديو لو حبيتي تصغريه او تكبريه تعمليه ازاي، وكمان لو الخيط رفيع او الخيط سميك هتتعاملي معاه ازاي. هنا السليبر بيلبس من مقاس 38 39 وممكن 37، وانا ان شاء الله زي ما قلت لك في اخر الفيديو هقول لك تكبريه ازاي او تصغريه حتى لو هتحبي تعمليه لمقاس اطفال. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في شرح السليبر. وقبل ما نبدأ، لو لسه ما اشتركتيش في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بنعمل عقدة البداية وهنشتغل 12 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما اشتغلنا ال 12 سلسلة هنشتغل السطر الأول. هنرتفع سلسلتين، والسلسلتين دول سلسلتين ارتفاع، يعني مش بيتحسبوا معانا عمود. وهتاخدي لفة على الإبرة وهتعدي كده وتدخلي على تالت سلسلة اللي هي أول سلسلة من ال 12. هتدخلي كده وتشتغلي عليها عمود بلفة، والعمود أبو لفة بناخد عدد لفاته على مرتين، كل لفتين مع بعض. بعد ما اشتغلتي أول عمود هتدخلي على كل سلسلة تشتغلي عليها عمود. ده كده تاني عمود، وده التالت، كده 4 5 6 7 8 9 10 11 12. يبقى احنا كده اشتغلنا على ال 12 سلسلة 12 عمود. تمام. بعد كده هنلف وهنشتغل على نفس السلاسل، نفس عدد الأعمدة اللي هما ال 12 عمود. بس قبل ما نلف هنشتغل سلسلتين، 1 2، والسلسلتين دول هما اللي بيزودوا عدد الأعمدة في السطور اللي جاي. هتدخلي على نفس السلسلة اللي هي كانت السلسلة ال 12 اللي اشتغلنا عليها العمود، وهتشتغلي عليها أول عمود من الأعمدة ال 12 اللي في الجنب التاني. هتدخلي كده وهتشتغلي عليها عمود. تمام. ده كده أول عمود. تاني عمود هنشتغله على تاني سلسلة، يعني هنسيب اللي احنا اشتغل عليها أول عمود وهنروح عليها تاني عمود، وهنبدأ بقى ايه نشتغل جوه كل سلسلة عمود. كده اشتغلنا عمودين. هتدخلي جوه يعتبر تالت سلسلة وتاخدي كده معاكي الخيط تحت الشغل وتشتغلي تالت عمود. كده 4 5 6 7 8 9 كده 10 11. وعلى اخر سلسلة اللي عليها كان اول عمود في السطر اللي تحت هتشتغلي العمود ال 12. تمام. انت كده اشتغلتي 12 عمود على نفس ال 12 سلسلة اللي اشتغلنا عليهم الاعمدة اللي تحت. بعد كده هتشتغلي سلسلتين زي ما اشتغلنا سلسلتين في الجنب التاني، وهنا هتدخلي على اول عمود، يعني هتسيبي سلسلتين الارتفاع
عشان مش بنحسبهم عمود، فهنا بنقفل على ايه؟ على اول عمود كنا اشتغلناه. هتقفليه كده منزلقة. وده كده شكل السطر الاول عندك. مش عندك عبارة عن 12 عمود سلسلتين، 12 عمود سلسلتين، فكده بقى عندنا 24 عمود. السطر التاني هترتفعي سلسلتين، 1 2، ودول مش بنحسبهم عمود زي ما قلتلك. هتدخلي على اول عمود من ال 12 وهتشتغلي عليه عمود، وعلى العمود اللي بعده هتشتغلي عليه عمود، وهتفضلي تكرري كده على كل عمود هتشتغلي عمود لحد ما توصلي لاخر عمود قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي للسلسلتين، هنا هندخل جوه السلسلتين وهنشتغل عمود وسلسلتين، وفي نفس المكان جوه السلسلتين هنشتغل عمود. يعني احنا كده بنزود، فزودنا واشتغلنا عمود سلسلتين عمود. هترجعي بقى تلفي وهتدخلي على كل عمود تشتغلي عليه عمود. فانت هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد العمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي للسلسلتين، بتدخلي برضو جواهم وتشتغلي عمود وسلسلتين وعمود في نفس المكان جوه السلسلتين اللي تحت. تمام؟ فكده احنا زودنا من الجزء ده عمودين ومن الجنب التاني عمودين، ففي السطر كله بيزيد عندك 4 أعمدة. انت كده هتسيبي السلسلتين وهتدخلي على العمود وتقفلي عليه بمنزلقة. وده كده شكل السطر التاني عندك. بقى عندك 14 عمود سلسلتين، 14 عمود سلسلتين، يعني الإجمالي كله عندك 28 عمود، يعني زادوا عندك عن السطر اللي تحت 4 أعمدة. السطر التالت هترتفعي سلسلتين وبتدخلي على أول عمود وتشتغلي عليه عمود، وهتبدأي تكرري على كل عمود هتشتغلي عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي للسلسلتين، بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود وسلسلتين وعمود. وده كده اللي بيزود عندك الأعمدة. هتدخلي بعد كده وتلفي بقى وتشتغلي على كل عمود عمود. فانت هتشتغلي على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود هتدخلي جوه السلسلتين اللي في اخر السطر وهتشتغلي جواهم عمود وسلسلتين وعمود جوه نفس السلسلتين. تمام؟ بعد كده هتلاقي عندك العمود اللي احنا كنا اشتغلناه تحت وزودناه، فهتشتغلي عليه عمود، وهتدخلي على العمود. بتسيبي بقى السلسلتين وبتدخلي على العمود وتقفلي بمنزلقة. وده كده السطر التالت عندك. بقى عندك 16 عمود سلسلتين، 16 عمود دول وبعدهم سلسلتين، يعني كده الإجمالي عندك بقى 32 عمود. السطر الرابع هترتفعي السلسلتين وهتشتغلي بنفس الطريقة. هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد السلسلتين. هتمشيها كده أعمدة لحد ما توصلي لحد العمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي للسلسلتين، بتشتغلي العمود والسلسلتين والعمود اللي بنشتغله جوه السلسلتين. تمام؟ ده كده الشكل عندك. هتشتغلي بعد كده على كل عمود عمود، يعني هتلفي بقى الشغل وتشتغلي على كل عمود من الأعمدة عمود لحد ما توصلي لحد العمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود اخر السطر برضو بندخل وبنشتغل جوه السلسلتين عمود وسلسلتين وعمود جوه السلسلتين اللي في السطر اللي تحت. تمام؟ بعد كده هتلاقي عندك عمودين، هتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2، وهتدخلي على اول عمود عندك. بنسيب السلسلتين وبندخل على اول عمود ونقفل بمنزلقة.
وده كده السطر الرابع عندك. مش عندك 18 عمود سلسلتين، 18 عمود سلسلتين، يعني بقى عندك 36 عمود. السطر الخامس وده اخر سطر عندنا في الجزء بتاع الاعمدة. فانت هنا هترتفعي السلسلتين وهتشتغلي على اول عمود عمود، وهترجعي برضو تشتغلي على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلت على كل عمود عمود ووصلتي للسلسلتين، احنا هنا مش هنشتغل سلسلتين، هنشتغل عمودين بس، عشان في السطر اللي جاي لما نشتغل الغرزة ما يبقاش في تحتها سلاسل. فهتدخلي كده جوه السلسلتين وهتشتغلي عمودين، 1 2. يبقى كده احنا لغينا السلسلتين. تمام. هتدخلي بعد كده وتشتغلي على كل عمود عمود، وهتلفي كده على الأعمدة وهتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد العمود اللي قبل السلسلتين وحاجة اكمل معاكي. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي للسلسلتين، تمام، هتشتغلي جوه السلسلتين عمودين برضو من غير سلاسل. هتشتغلي عمود 2. تمام. هتدخلي بعد كده بقى عندك 3 أعمدة، يعني هما اللي زادوا عندك ال3 أعمدة دول. تمام. هتشتغلي 1 2 3. بعد ما اشتغلتي على كل عمود من ال3 عمود بتدخلي على العمود وبتقفلي بمنزلق. وده كده شكل السطر الخامس عندك. بقى عندك 40 عمود. احنا كنا بادئين ب24 عمود، فضلوا يزيدوا معانا لحد ما بقوا في السطر الخامس 40 عمود. احنا دلوقتي اشتغلنا 1 2 3 4 5 من الأعمدة. هنبدأ بعد كده في شغل الغرزة، والغرزة هتبقى معانا عند الوش بتاع السليبر، اما الظهر بيبقى عبارة عن أعمدة. احنا دلوقتي هنبدأ، واللي هنبدأه هو الظهر بتاع السليبر، يعني هنبدأ بالشغل اللي هو كله عبارة عن أعمدة. فانت هترتفعي السلسلتين وهتبدأي برضو تشتغلي على كل عمود عمود. كده اشتغلتي على أول عمود عمود، هتشتغلي على تاني عمود عمود، وهتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد تاني عمود من العمودين اللي اشتغلناهم تحت. يعني هتشتغلي على العمود التاني ده. تمام. هتمشي السطر كله أعمدة ونيجي نكمل مع بعض. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي ان انت اشتغلتي اخر عمود على تاني عمود من العمودين اللي تحت، فكده بقى عندك كده 17 عمود، وهنيجي نكمل باقي الأعمدة في آخر السطر. دلوقتي هيبدأ معانا شغل الغرزة، والغرزة عبارة عن تكرار لسطرين 2 بس. تمام. أول سطر منهم قبل ما بتبدأيه بعد العمود بتشتغلي سلسلة. انت دايما في السطر ده بتشتغلي سلسلة بعد العمود وسلسلة قبل العمود اللي في آخر غرزة. تمام. هتشتغلي بعد كده هتاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي أول عمود وبتدخلي على التاني وتشتغلي جواه عمود وسلسلة وعمود في نفس المكان على نفس العمود وسلسلتين، وهي دي الغرزة عندك اللي هي عبارة عن عمود سلسلة عمود جوه العمود وبعدهم في سلسلتين. هتاخدي لفة على الإبرة وبتكرري، بتسيبي عمود 2 3 وعلى الرابع بتشتغلي نفس الغرزة اللي هي عبارة عن عمود وسلسلة وعمود في نفس المكان وبعدهم سلسلتين. تمام. هي دي الغرزة عندك. الفرق بين كل غرزة وغرزة 3 أعمدة وبتشتغلي في الربع. فانتي هنا تاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي عمود 2 3 وبتدخلي على الرابع تشتغلي عمود وسلسلة وعمود على نفس العمود وسلسلتين. تاخدي لفة على الإبرة وتسيبي عمود 2 3 وعلى الرابع بتشتغلي عمود سلسلة عمود وسلسلتين. هي نفس الغرزة بتتكرر معاكي. بتسيبي عمود 2 3 وعلى الرابع تمام بتشتغلي الغرزة اللي هي عمود سلسلة عمود. تمام.
احنا كده بقى عندنا كام من الغرزة؟ بقى عندنا 5. تمام، 1 2 3 4 5، هما دول وش السليبر. هي دي الغرزة اللي هتبقى عندك، عبارة عن غرزة متكررة 5 مرات. قبلها في سلسلة بعد العمود، هنا برضو هيبقى عندك سلسلة قبل العمود، يعني بعد الغرزة في سلسلة وقبل الغرزة في سلسلة، أما ما بين الأعمدة سلسلتين. تمام، فانت تبقي عارفة كده ان ما بين العمودين اللي جوه اللي هم على العمود سلسلة واحدة، اما ما بين الغرزة والغرزة سلسلتين في الاخر بس، وفي الاول بعد الاعمدة وقبل الاعمدة هما اللي هيبقى عندك سلسلة واحدة بس. فانت هتاخدي لفة على الابرة، وهنا برضو بتسيبي عمود وتروحي على العمود اللي بعده، والعمود اللي بعده هيبقى تاني عمود عندك من الاعمدة وانت رايحة كده، هتشتغلي بقى عليه عمود. وكده احنا هنكمل باقي الاعمدة اللي بتبقى في السليبر من تحت. هتشتغلي كده على كل عمود عمود، عندك كده 4 أعمدة بنشتغل عليهم على كل عمود عمود، وهتسيبي السلسلتين وهتدخلي على على العمود وتعملي ايه؟ تعملي منزلقة. وده كده السطر الأول عندك من الغرزة. احنا دلوقتي خلاص مش هنقول السادس، هنقول الأول من الغرزة. تمام، فانت زي ما انت شايفة كده 1 2 3 4 5. هنا بقى هنبتدي في ظهر السليبر، وهترتفعي السلسلتين وهتشتغلي على كل عمود عمود، وهنا الشغل ثابت معاكي ما بيزيدش. تمام، فهتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لاخر عمود قبل السلسلة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، وده عندك زي ما قلت لك ده ظهر السليبر، هنشتغل هنا جوه السلسلة على طول، يعني هتسيبي السلسلة دي وهتدخلي جوه السلسلة، بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة. يبقى في السطر التاني اللي هو بنكرره، عندنا احنا تكرار لسطرين 2، أول سطر هو ده، وتاني سطر اللي احنا هنشتغله مفيش بعد الأعمدة سلاسل. تمام، فانت هتدخلي كده جوه السلسلة وهتشتغلي جواها عمود 2 3. تمام، اشتغلتي 3 أعمدة، هتشتغلي سلسلة وهتدخلي تاني جوه السلسلة اللي ما بين العمودين تشتغلي ال3 أعمدة، 1 2 3. هي دي الغرزة عندك، التكرار بتاع الغرزة في السطر التاني هيبقى هما دول. هتاخدي لفة على الإبرة وتروحي بتسيبي السلاسل وبتروحي على السلسلة اللي ما بين العمودين وبتكرري، بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلة، وتدخلي تاني جوه السلسلة تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. تمام، يبقى انت هنا عندك مفيش سلاسل ما بين الغرزة والغرزة، السلسلة ما بين الصدفة، يعني عندك 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة. بتكرري بقى وبتروحي على طول كده من غير سلاسل تشتغلي 6 أعمدة ما بين التلاتة والتلاتة سلسلة، هتكرري كده 3 مرات وحاجة أكمل معاكي. بعد ما كررتي بقى عندك 5 من الصدفة، 1 2 3 4 5. بعد كده بتروحي وبتكملي باقي الأعمدة اللي بيبقوا في ايه؟ في ظهر السليبر. هتشتغلي على كل عمود عمود، عندك برضو هما ال4 أعمدة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود بتدخلي على العمود وتقفليه بمنزلقة. وده كده شكل السطر السابع عندك والتاني من الغرزة، وهي الغرزة هما السطرين دول اللي بيتكرروا معاكي. فانا دلوقتي هوريكي السطر تكرار السطر الاول عشان تشوفي هتشتغليه ازاي لما هتشتغليه على الغرزة. فانت اول حاجة ترتفعي السلسلتين وهتدخلي على اول عمود وتشتغلي عليه عمود، وهتكرري برضو اعمدة لحد ما توصلي لحد اخر عمود قبل الصدفة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي للغرزة، انت هنا هتشتغلي تكرار للسطر الاول، وانت بقى قبل ما بتشتغلي الغرزة بتشتغلي قبلها سلسلة، يعني بعد العمود
اللي قبل الغرزة بتشتغلي سلسلة. بعد كده بتدخلي جوه السلسلة اللي ما بين التلات أعمدة والتلات أعمدة، تشتغلي جواها عمود وسلسلة وعمود. يعني الاختلاف هنا ان احنا دخلنا ما بين التلات أعمدة واشتغلنا العمود سلسلة عمود. هتشتغلي بعدهم سلسلتين وبتكرري، بتاخدي لفة على الإبرة وبتروحي على طول جوه السلسلة اللي ما بين التلات أعمدة والتلات أعمدة وتشتغلي جواها عمود وسلسلة وعمود. تمام. بعد الغرزة اللي هي عمود سلسلة عمود جوه السلسلة بتشتغلي السلسلتين. تمام. وبتكرري لحد ما توصلي لحد آخر صدفة معاكي. بعد ما كررتي واشتغلتي على آخر صدفة وبعدها السلسلتين، هتروحي كده على العمود الأول وتشتغلي على كل عمود عمود كده، 2 3 4، وتقفلي بمنزلقة على أول عمود. وده كده أول سطر عندك من الغرزة لما تكرر معانا. تمام. فانت عندك هنا برضو 1 2 3 4 5 من الغرزة. بعد كده بترتفعي سلسلتين وبتشتغلي على أول عمود عمود. تمام. وبتكرري وبتشتغلي على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل السلسلة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، احنا كده بنكرر الغرزة للمرة التانية، بس انا كررتها معاكي عشان هي دي اللي هتبقى اخر سطر عندك لما هتيجي تكرري. تمام. فانا قلت كده عشان تبقى سهلة عليكي لما اقولك هتكرري السطرين دول. فانت دلوقتي هتدخلي وهتشتغلي على طول كده، مفيش اي سلاسل، بتكرري وتشتغلي التلات اعمدة والسلسلة والتلات اعمدة، وبتكملي بعد كده بنفس الطريقة. تمام. احنا كده اشتغلنا اول غرزة، وده تكرار ليها للمرة التانية. هتكملي كده وهتشتغلي لحد ما توصلي للاخر، وهتفضلي تكرري السطرين دول. تمام. انت هتكرري السطرين دول لحد ما يبقى عندك 4 سطور منها. يعني لو قلنا السطرين دول هما الغرزة، هتكرريها بعد السطر اللي انا اشتغلته معاكي ده مرتين كمان. يعني لما هتيجي تعدي كده هتلاقيهم 4 من الصدفات فوق بعض. هتنهي كده بالسطر اللي فيه صدفات وهنرجع نكمل مع بعض. بعد ما كررت السطرين لحد ما بقى عندك 4 سطور من الغرزة، يعني 8 سطور من السطور بتاعة الصليبة. فاحنا هنا كده بقى عندنا كام سطر بعد ال5 سطور بتاعة الأعمدة؟ بقى عندنا من الغرزة 1 2 3 4 5 6 7 8. أما الغرزة اتكررت معانا 4 مرات، 1 2 3 4. بعد ما كررتي خلاص ده هيبقى آخر سطر عندنا في الداير. يعني بعد كده هنشتغل رايح جاي. فانتي هنا هتمسكي بقى الخيط كده وتاخدي لفة على الإبرة وبتقصي الخيط، وبعد كده بتاخديه معاكي تحت الشغل وانتي شغالة رايح جاي، بتاخديه معاكي في أول سطر. احنا دلوقتي هنشتغل سطور رايح جاي، والسطور دي هتبقى عبارة عن ان احنا هنشتغل الجزء اللي تحت من الرجل وهنشتغل الجنبين. يعني هتفضل اول غرزة دي معانا هتفضل ثابتة معانا لحد نهاية السليبة، والغرزة برضو الأخيرة اللي هي رقم 5 هتفضل شغالة معانا لحد الآخر. فاحنا هنشتغل كده من أول السلسلة اللي على تاني غرزة اللي ما بين التلات أعمدة والتلات أعمدة لحد السلسلة اللي هي هتبقى على رابع غرزة. تمام. يعني هيبقى عندك هنا من هنا الغرزة اللي هي الصدفة، وهندخل نشتغل على السلسلة دي هتبقى بداية الشغل. تمام. وهنا برضو نفس الحكاية. أما التلات أعمدة والصدفة اللي في النص والتلات أعمدة دول عندنا هيبقوا هما الجزء اللي مفتوح في وش السليبة. تمام. فاحنا دلوقتي هنركب الخيط بالطريقة اللي هتشوفيها دي. فانتي دلوقتي هتسيبي أول صدفة عندنا. تمام. والتانية هتدخلي جوه السلسلة اللي ما بين التلات أعمدة والتلات أعمدة وهتركبي الخيط. تمام. وهنا احنا هنرتفع للسطر سلسلتين، والسلسلتين دول بيتحسبوا معانا عمود. يعني لما هنيجي نشتغل في السطر اللي بعدهم هندخل على تاني سلسلة ونشتغل عليها
كده بتعتبر معانا عمود. بعد كده هتاخدي لفة على الإبرة وهنلف الشغل. واحنا دلوقتي هنشتغل على ظهر الشغل. انا ركبت الخيط بالطريقة دي عشان يبقى معانا برضو ايه على ظهر الشغل. يبقى انت كده ارتفعتي سلسلتين باعتبارهم اول عمود. هتدخلي على كل عمود من التلاتة وهتشتغلي عليه عمود. كده اول عمود، كده اشتغلنا على التاني، وكده اشتغلنا على التالت. فكده بقى عندنا 4 أعمدة، والأربع أعمدة دول هيبقوا عندك على جنبين السليبر 4 أعمدة وبعدهم صدفة، والناحية التانية برضو 4 أعمدة وبعدهم صدفة. احنا هنا الغرزة دي اللي هي كانت الأولى هتمشي معانا لحد ايه، لحد آخر السطور. فانت هتشتغليها بنفس التكرار. يعني انت دلوقتي عندك 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة، يبقى السطر اللي فوقيهم هتشتغلي عمود سلسلة عمود جوه السلسلة. وهنا برضو هنشتغل زي ما كنا بنشتغل في النهايات والبدايات. يعني نهاية عندك هنا آخر عمود هتشتغلي بعده سلسلة واحدة بس، وهنا لأن هي غرزة واحدة بس مش هتتكرر معانا، فهتمشي معانا عبارة عن عمود وسلسلة وعمود جوه السلسلة وبعدها سلسلة. يعني الغرزة عندك بقت عبارة عن سلسلة وجوه السلسلة عمود سلسلة عمود وبعدها سلسلة. والسلسلة دي فرق بين العمود والعمود، وهنا برضو بين العمود والغرزة، وهنا برضو بين العمود والغرزة. تمام. هتروحي بقى هنا وهتشتغلي العادي بقى، تدخلي تبقي مخلي بالك كده ان انتي بتدخلي على الأعمدة اللي كانت فوق بعضها، يعني ما تتلخبطيش وتدخلي على أعمدة الصدفة. تمام. هتشتغلي كده على كل عمود عمود، وده ظهر السليبر معاكي. هتدخلي كده وهتشتغلي على كل عمود عمود. تمام. هتلفي كده بالأعمدة لحد ما توصلي للعمود اللي ايه اللي هو بعده هتبقى الصدفة. بعد ما قررتي واشتغلتي على كل عمود عمود لحد ما وصلتي لآخر عمود قبل الصدفة. تمام. وقفلتي بقى الخيوط بتاعتك كده، خدتيها تحت الشغل قفلتيها بإبرة التقفيل عشان تبقي قفلتي أول بأول. بعد ما اشتغلتي آخر عمود زي ما انت شايفة كده، آخر عمود اهو تحتيه الأعمدة، بنبدأ بقى ونشتغل في الغرزة. فبتعملي سلسلة بعد العمود على طول، وتروحي جوه السلسلة اللي ما بين الصدفة، ودي كده آخر صدفة كانت معانا اللي هي رقم 5. هتشتغلي جواها عمود وسلسلة وعمود وسلسلة. تمام. فكده عندك سلسلة بعد العمود، وهنا عندك برضو سلسلة قبل العمود اللي هنشتغله دلوقتي. انت هنا عندك الصدفة اللي كانت رقم 4 هي اللي هنشتغل عليها ال4 أعمدة. يعني هنسيب ال3 أعمدة بتوع الصدفة وتروحي على أول عمود من الصدفة الرابعة اللي كانت تحت الرابعة. يعني هتشتغلي على ال3 أعمدة 3 أعمدة، كده عمود، كده 2، كده 3. أما الرابع هنشتغلوا على السلسلة زي ما اشتغلنا كده، ارتفاع سلسلتين وقلنا هنعتبرها عمود. هنا ايه، هنا ده اشتغلنا على السلسلة، فبقى عندك 4 أعمدة. هنبدأ بقى في السطر التاني من الغرزة، وهما برضو السطرين دول هيفضلوا يتكرروا معاكي. فهتشتغلي ارتفاع سلسلتين 2 بس، وقلنا دول هنعتبرهم عمود. وهتلفي الشغل، ولما هتلفي الشغل هتلفيه بالطريقة دي كده عشان لما تيجي تدخلي على تاني سلسلة في السطر الجاي تبقي داخلة ايه بسهولة. هنا احنا طالما ارتفعنا واعتبرناه عمود، يبقى بنسيب العمود اللي تحت السلسلتين وندخل على تاني عمود ونشتغل عليه عمود، ونشتغل على التالت. يعتبر باعتبار ان السلسلتين عمود يبقى ده كده التالت عندنا. تمام. وهنشتغل على ايه، على الرابع عمود. فكده بقى عندنا 4 أعمدة، والأربع أعمدة دول هيمشوا معاكي لحد ايه، لحد الآخر. بعد كده بتشتغلي بقى السطر التاني من الغرزة. انت هتمشي الغرزة عندك السطر اللي هتلاقي عمود سلسلة عمود، يبقى بعده بتشتغلي الصدفة اللي هي عبارة عن 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة. فهتشتغلي عمود 2 3 وسلسلة و3 أعمدة، عمود 2 3. وهنا مفيش سلاسل ما بين الأعمدة وما بين الصدفة زي ما كنا شغالين تحت، مفيش سلاسل اهو. تمام. تروحي رايحة بقى على طول
على الأعمدة اللي هي هتبقى في ظهر السليبر، وهتشتغلي على كل عمود منها عمود. تمام، انت هتشتغلي على كل عمود عمود، وزي ما انت شايفة كده الغرزة اللي هي كانت رقم 5 هتمشي معانا لحد ايه، لحد هيبقى في الاخر بس في سطرين اللي هنشتغلوا اعمدة، لكن هي هتمشي معانا لحد الاخر. وزي ما انت شايفة كده لما احنا ركبنا الخيط من الجنب ده بقى عندنا وش الصدفات كله ماشي معانا مظبوط. اما لو كنا ركبناه بالعكس، يعني عشان ما تركبوش بس برضو بالعكس وتغلطي، هتلاقي عندك ده هيبقى الوش، عندنا هيبقى هو كان اللي هيبقى الوش، فهيبقى عندك الظهر ماشي معاكي الصدفات كلها وش، وهنا هيبقى ماشي ظهر، فتركبي الخيط زي ما انا ركبته. انت دلوقتي هتكملي اعمدة على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد اخر عمود. بعد ما اشتغلتي الاعمدة وزي ما انت شايفة ظهر السليبر عندك كله عبارة عن اعمدة، هنا هتلفي بقى كده وهتروحي تشتغلي الغرزة، والغرزة دي اللي هتبقى على جنب السليبر ماشية معاكي، فهتشتغلي هنا على طول كده هتروحي جوه السلسلة. يعني ما بنشتغلش زي ما انت عارفة كده، ما بنشتغلش على السلسلة اللي ما بين العمود والغرزة. هتشتغلي ايه؟ احنا كده بنشتغل الجنب التاني، تشتغلي 3 أعمدة وسلسلة و3 أعمدة، 1 2 3. تمام، الغرزة ماشية معاكي اهي برضو من الجنب التاني فوق بعض. وهنا هنشتغل على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، وهنشتغل على تاني سلسلة من سلسلتين الارتفاع عمود. كده عندنا عمود 2 3. تمام، وهنشتغل على تاني سلسلة، هتدخلي كده على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع وهتشتغلي عليها عمود. تمام، ده كده هيبقى الشكل عندك. بعد كده بترتفعي للسطر اللي بعده سلسلتين وبتلفي الشغل بنفس الطريقة، عشان لما تيجي تشتغلي على العمود تشتغلي عليه، لما تيجي بعد كده تدخلي فيها تقفلي فيها السطر وترتفعي تدخلي ايه مستريح. السطر اللي بعده، واحنا هنا بنعتبر السلسلتين دول عمود، فبنسيب العمود اللي تحتهم عشان لو اشتغلتي على العمود في السطر الجاي هيبقى عندك 5 أعمدة ب4. تمام، فبتسيبي العمود ده وبتشتغلي على كل عمود من ال3 عمود، 1 2 3، وبارتفاع السلسلتين، فكده يعتبر عندك 4 أعمدة. هنا بقى في الغرزة لما هتيجي تكرريها بتشتغلي السلسلة وبتروحي على السلسلة وبتفضلي بقى تكرري الغرزة دي، تكرري السطرين بتوع الغرزة. تمام، بنفس الطريقة كده. لما تيجي تروحي تخلي بالك ما تدخليش على أعمدة الصدفة، تدخلي على طول على الأعمدة اللي هي ثابتة معانا دي. تمام، فانت هتكرري نفس السطرين. ده كده هيبقى الشكل عندك، هيبقى ده عندك وش السليبر. تمام، وده هيبقى الجنب وهتبقى ماشية معاكي الصدفات، وهنا برضو هيبقى ماشية معاكي الصدفات. تمام، هيبقوا فوق بعض كده، وهنا 4 أعمدة وهنا 4 أعمدة. انت دلوقتي هتكرري نفس السطرين دول وهتختمي زي ما ختمنا هنا، هتختمي برضو بتكرار السطر التاني. فانت هتكرري السطرين دول لحد ما يبقى عندك 5 سطور من الغرزة، يعني هيبقى عندك من بعد الجزء ده كده هيبقى عندك 10 سطور. تمام، فانت هتكرريهم كده لحد ما يبقى عندك 5 سطور من الغرزة، ولما تيجي تعديهم من اول هنا كده تلاقيهم 10 سطور. بعد ما كررتي وبقى عندك 10 سطور من الغرزة زي ما انت شايفة كده، ده عندك اللي هو هيبقى الوش من قدام، وعندك الجنبين مشوا معاكي كلهم صدفات فوق بعض كده. الصدفة الأولى مشت معاكي صدفات فوق بعض، والصدفة اللي كانت ال5 مشت معاكي، وده هيبقى الجناب عندك. تمام، انت كده كررتي الغرزة 5 مرات. لما تيجي تشوفي كده من أول هنا كده، تمام، كررناها مرة 2 3 4 5، كررناها كده. الجزء ده اللي هيبقى من تحت، وبعد كده هنقفل دلوقتي من عند كعب الرجل. دول كده عبارة عن 5 تكرار للغرزة، 5 سطور متكررين من الغرزة، أما العدد بتاعهم 10 سطور.
احنا دلوقتي هنشتغل سطر عبارة عن أعمدة عشان نساوي الجزء اللي هو البارز ده من الصدفة. فانت هترتفعي سلسلتين برضو بنعتبرهم عمود، وهتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل وبتدخلي على تاني عمود، يعني بنسيب العمود وندخل على تاني عمود عشان ما نزودش. تشتغلي بقى بعد كده على العمود عمود، وعلى اللي بعده عمود، وعلى اللي بعده عمود. فكده بقى عندنا 4 أعمدة. عندك هنا 6 أعمدة وعندك سلسلة. احنا بنشتغل على ال6 أعمدة وما بنشتغلش على السلسلة. فهتاخدي لفة على الإبرة وهتروحي على ال3 أعمدة، تشتغلي على كل عمود عمود. 1 2 3. تمام. يبقى احنا كده اشتغلنا على ال3 أعمدة، اشتغلنا عليهم 3 أعمدة. السلسلة بقى ما بنشتغلش عليها، بنروح على العمود، يبقى كده بنشتغلش على السلسلة. هنروح على العمود اللي هو أول عمود بعد السلسلة وهنشتغل عليه عمود، هنضيق ايدنا كده واحنا شغالين. تمام. هتشتغلي أول عمود وبعد كده بتشتغلي على تاني عمود بعدها عمود، وعلى آخر عمود منها عمود. فكده اشتغلنا على ال6 أعمدة وما اشتغلناش على السلسلة. هنلف بقى وهنشتغل على كل عمود عمود. تمام. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد آخر عمود قبل الصدفة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وزي ما انت شايفة كده احنا هنا خلاص اتلغت معانا الصدفة، يعني السطرين دول، السطر ده واللي جاي مش هيبقى فيه صدفات خلاص في الجنب ده. تمام. ولا الجنب التاني. هنشتغل دلوقتي برضو على الأعمدة ومش هنشتغل على السلسلة. فانت دلوقتي هتشتغلي على كل عمود من ال3 عمود. 1 2 3. وهتسيبي السلسلة وتروحي على العمود وهتشتغلي على كل عمود عمود، وتبقي مضيقة ايدك كده عشان ما يبقاش فيه فراغ. هتشتغلي كده على كل عمود من ال3 عمود، وهتروحي على ال3 أعمدة اللي هما ثابتين معانا 4 أعمدة دول. هتشتغلي ايه على كل عمود منهم عمود. 1 2 3. وعلى تاني سلسلة عندك من سلسلتين الارتفاع تدخلي على تاني سلسلة كده وتشتغلي عليها عمود. تمام. السطر اللي بعده احنا دلوقتي هنحدد نص السطر عشان احنا هننقص في نص السطر بس. ده كده شكل السليبر عندك، وزي ما انت شايفة كده السطر كله ماشي معانا عبارة عن أعمدة، وده الجزء اللي في القدم من تحت، وده الأعمدة الصدفات اللي ماشية معانا وشكلها جميل اهو. تمام. من الجنبين. احنا دلوقتي هنمسك الأعمدة كده وهنحط أول عمود على أول عمود اللي هو يعتبر ارتفاع السلسلتين. تمام. هتتني الشغل كده وهتحددي نص. عايزة تعدي الأعمدة عديها، لكن لو عايزة تحددي نصه كده بان انت تحطيهم على بعض بيطلع برضو مظبوط. هتحطي بقى العلامة دي كده على النص بالظبط. تمام. انت كده عدد الأعمدة اللي عندك من هنا هو عدد الأعمدة اللي من الجنب التاني. تمام. فاحنا دلوقتي هنشتغل الجزء ده كله عبارة عن أعمدة عادي خالص، بس هنيجي قبل على العمود اللي قبل العلامة والعمود اللي عليه العلامة والعمود اللي بعد العلامة، هناخدهم مع بعض كده تنقيص عشان ما يبقاش عندك في اللكلوك من ورا بوز. هيدي كده شكل حلو، يدي دوران عند كعب الرجل في الجزء اللي عند السليبر او اللكلوك. فانت دلوقتي هترتفعي السلسلتين وهتلفي الشغل. تمام. وهتدخلي تشتغلي على كل عمود عمود. هتشتغلي كده على اول عمود عمود وعلى اللي بعده عمود. تمام. وهتشتغلي بعد كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل العلامة مش هتشتغلي عليه، يعني مش هنشتغل على العمود اللي على العلامة واللي قبله، اخر عمود هتشتغليه على العمود ده. تمام. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود ووصلتي ان انت في عندك عمود اللي هو قبل العلامة،
ما اشتغلتيش عليه. فاحنا هنشتغل على العمود ده والعمود اللي عليه العلامة والعمود اللي بعد اللي عليه العلامة. فانت هتشيلي بقى خلاص كده العلامة وهنشتغل غرزة تنقيص. هندخل كده على العمود ناخد منه لفتين ونسيب لفة على الإبرة، وعلى العمود اللي كان عليه العلامة ناخده منه لفتين ونسيب لفة على الإبرة، وعلى العمود اللي بعده بندخل وناخد منه لفتين ونسيب لفة على الإبرة، وبعد كده بناخده الأربع لفات مع بعض. كده احنا نقصنا الأعمدة وهيبقى عندنا كعب الرجل كده في دورانة صغيرة كده. تمام. هترجعي بعد كده بقى وتشتغلي على كل عمود عمود. فانت هتكملي كده على كل عمود عمود لحد آخر السطر. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود هتدخلي على تاني سلسلة وبتشتغلي آخر عمود، وده كده آخر سطر عندنا في السليبر. وده كده شكل السليبر عندك بعد ما خلص كده. دلوقتي فاضل لنا ان احنا نقفل الرجل من عند الكعب من ورا. تمام. فانت هتقفليها ازاي؟ ده كده الشكل عندك زي ما انت شايفه، الاربع اعمده ماشيين معاكي وماشيين عندك الصدفات، ودول بيبقوا من على الجنب بتاع السليبر. اما الاعمده اللي تحت دي بتبقى عند الرجل من تحت. تمام. فانت دلوقتي هنقفل ازاي؟ اول حاجه هتخلي السليبر قدامك كده، وهتجيبي اخر سطر عندك وهتعملي نفس الحركه دي كده لجوه كده. تمام. انت ده عندك الظهر، تمسكي الظهر كده وتخلي الوش على الوش. تمام. يبقى الوش عندك على الوش كده وتتنيهم وتظبطي ان ترجعي سلسلتين يبقوا قدام اول عمود من الجنب التاني. ده كده هيبقى الشكل عندك عشان لما نيجي نقلب الشغل يبقى عندنا الجزء اللي احنا قفلناه من جوه. تمام. يبقى انت كده ده هيبقى الشكل عندك. تمام. احنا دلوقتي هنعمل ايه بقى؟ هنجيب كده الإبرة وهندخلها على تاني سلسلة. تمام. هتدخليها كده على تاني سلسلة وهتسحبي اللفة اللي على الإبرة. تمام. وهتعملي سلسلة. تمام. انت كده ثبتيهم في بعض وزي ما انت شايفة ده الشكل عندك عشان لما تيجي تقلبي يبقى ده وش الشغل والتقفيل من جوه. بعد ما قفلتي عليهم بسلسلة تمام بتلفي بقى الشغل كده وتجيبي اللفة دي كده وتدخلي على عندك هنا. هتبتدي تقفلي ان انت بتخلي العمود قدام العمود اللي في ظهره. يبقى انت كده عندك اول عمود كان شبكناه في التاني سلسلة، يعني يعتبر شبكنا اول عمود على اول عمود. فانت كده هتدخلي على تاني عمود. تمام. هتدخلي عليه كده وهتظبطي بحيث ان يبقى عندك تاني عمود برضو هو اللي قدامك. فبتدخلي على تاني عمود كده وتسحبي اللفة وتقفلي عليهم بغرزة حشو. عايزة تقفلي بمنزلقة اقفلي بمنزلقة. تمام. برضو هتروحي على العمود اللي بعده وتروحي داخلة كده بالإبرة وتظبطي كده بحيث ان انت تدخلي على العمود اللي بعده. يعني انت خلاص شبكتي على ده بتدخلي على اللي بعده، يعني التالت بيبقى قدام التالت وتسحبي اللفة وتقفلي عليهم بمنزلقة. الرابع بيبقى قدام الرابع في الناحية التانية، بتدخلي كده وتسحبي وتقفلي عليهم بغرزة حشو او منزلقة زي ما انت عايزة. هتفضلي تكرري كده تدخلي على العمود وتظبطي بحيث انه يبقى قدام العمود اللي عندك من ورا في الجنب التاني وتقفلي بغرزة حشو. هتكرري كده لحد ما توصلي لحد الاخر. بعد ما اشتغلتي غرز حشو خلاص وشبكتي الجنبين في بعض هتدخلي على اخر غرزة. تمام. هتدخلي كده على اخر غرزة وتسحبي الخيط وتعديه على اللفة اللي على الابرة بمنزلقة كده. تمام. وهتاخدي لفة وتسحبي الخيط وهتقصي الخيط. تمام. وهنا هتبدأي بقى ايه تخيطيه وتقفليه في ظهر الشغل من ورا كده. هتجيبي ابرة التقفيل او ابرة المنجد وهتدخلي الابرة كده وتعديها من على غرز الحشو اللي عندك. تمام. هتعديها كده من على غرز الحشو اللي عندك وكده اللكلوك السليبر اتقفل معاكي وان شاء الله ما يفكش خالص.
هتقصي كده، وكل الشغل بتقفليه بالطريقة دي كده. بقى بتعملي بترجعي الشغل تاني مطرحه. تمام. وده كده ظهر اللكلوك عندك متشبك في بعضه بالطريقة دي. وده كده الجزء اللي احنا عملناه بغرزة الكلاستر، هتيجي شكل دوران خفيف. وده كده الشكل عندك مشى كله عندك من الجنب كله بالصدفات. تمام. والجنب التاني برضو صدفات، والصدفات دي هي الجنب بتاع السليبر، فعشان كده هيبقى عالي معانا، يعني هيبقى حجمه حلو، هيبقى معدي الجزء بتاع قدم الرجل بمسافة طويلة. وده اللي هيخلينا مش هنشتغل سطور تعلي الجزء ده، يعني هو هيبقى كده. تمام. وده كده الجزء عندك عالي. احنا دلوقتي هنشتغل سطر بغرز الحشو على الرقبة، ولو انت حبيتي تعملي سطرين او 3 وتزودي زودي براحتك. تمام. عايزة تعملي بعد ما تعملي السطر ده تعملي اعمدة، وتعملي اعمدة امامية واعمدة خلفية لو عايزة تطولي، او اعمدة بس، او تكرري الغرزة مرتين، صفين او 3. بكده يبقى عندك شكل الغرزة هنا وبرضو هنا، هيبقى شكله جميل. يعني انت ممكن برضو تغيري في الشكل غير اللي انا عملته. هنا انت هتدخلي على العمود كده. تمام. تدخلي على العمود ودي الرقبة، وهتجيبي الخيط كده وهتعملي ايه، هتقفلي عليه. وهنا احنا هنشتغل غرز حشو، هنشتغل على العمود ده غرزتين حشو. تمام. هتشتغلي عليه غرزتين حشو، يعتبر اللي احنا اللفة اللي احنا خدناها دي تعتبر اول غرزة حشو منا. بعد كده هتاخدي الخيط معاكي تحت الشغل، وهتدخلي جوه ارتفاع السلسلتين وتعملي غرزتين حشو. 1 2. تمام. هتروحي كده هتلاقي عندك العمود، هتدخلي جواه وهتعملي برضو غرزتين حشو. هيمشي عندك كل السطر بالطريقة دي. مرة هتلاقي ارتفاع السلسلتين هتعملي جواهم غرزتين حشو. 1 2. مرة هتلاقي العمود هتعملي جواه غرزتين حشو. 1 2. تمام. هتفضلي تكرري بالطريقة دي. على السلسلتين هتشتغلي غرزتين حشو، وعلى العمود هتشتغلي غرزتين حشو لحد ما توصلي لحد الجزء ده، وانا هاجي اكمله معاكي. بعد ما اشتغلتي غرز حشو بالطريقة دي كده، انت كده وصلتي للجزء اللي هو قدام. تمام. فعندك هنا 3 أعمدة اللي هما كانوا كمالة الصدفة. هتشتغلي على كل عمود غرزة حشو. 1 2 3. عندك هنا الصدفة، هتدخلي على كل عمود منها تشتغلي عمود. 1 2 3. وعلى السلسلة هتدخلي جواها وهتشتغلي غرزة حشو. بعد كده بتفضلي تكرري كده، تشتغلي على الأعمدة 3 غرز حشو، وهتشتغلي على ال3 أعمدة غرزة حشو، وعلى اللي بعده غرزة حشو، وعلى اللي بعده غرزة حشو. وهنا هتتنقلي بقى على طول، وهتروحي هتلاقي عندك ارتفاع السلسلتين، او هتلاقي عندك العمود، هتدخلي كده جواه وهتكرري اللي اشتغلناه في الجنب التاني. هتشتغلي غرزة حشو وغرزة حشو كمان، يبقى جوه الارتفاعات دي بتشتغلي غرزتين حشو زي الجنب التاني. تشتغلي كده غرزتين حشو، هتكرري بنفس الطريقة كده لحد اخر السطر. بعد ما اشتغلتي خلاص السطر كله بغرز الحشو، هتدخلي ما بين غرزة الحشو وسلسلة الارتفاع اللي ارتفعتيها، وهتسحبي الخيط كده وهتاخدي لفة على الإبرة وهتقصي الخيط. بعد ما بتقصي الخيط بتدخلي كده في ظهر الشغل وتثبتيه بإبرة التقفيل تحت غرز الحشو. ده كده شكل السليبر عندك بعد ما خلص، وزي ما انت شايفة يعتبر السور بتاعه معقول. لو انت حبيتي تطولي زي ما قلتلك هتشتغلي غرز حشو، او هتشتغلي اعمدة امامية واعمدة خلفية، او انك هتكرري الغرزة مرتين فهيديكي طول وهيديكي شكل حلو برضه. تمام. اما لو حبيتي تكبري او تصغري عن كده هتعملي ايه؟
لو حبيتي تكبري او ان الخيط رفيع عندك فهيحتاج تشتغلي عدد غرز اكتر، فكل اللي هتعمليه ان انا هنا اشتغلت البداية 12 سلسلة، فانت هتزودي سلسلة او سلسلتين حسب ما انت عايزة. تمام، فكل ما هتزودي سلسلة هيزيد معاكي عمودين، ولما يزيد معاكي عمودين هيعرض معاكي السليبر. عايزة تشتغلي كمان سطر، بدل ما انا هنا اشتغلت 6، بدل ما انا اشتغلت 5 هتشتغلي 6 وبتزودي، فهنا برضو هيزيد معاكي أعمدة. الأعمدة اللي هتزيد معاكي في الجنب اللي تحت ومن الجنب ده كده في الحتة دي، أما عدد الغرز اللي في النص دي هيبقى ثابت معاكي، اللي هي الغرزة متكررة عندك 5 مرات عشان لما تيجي تعملي التقسيمة تطلع مظبوطة معاكي. تمام، جيتي بعد كده في الطول، فانت لو حبيتي تطولي بتطولي سطرين 2 بس، يعني بتكرري الغرزة مرة واحدة بس، عشان تكرري الغرزة ده هيزود عندك 2 سنتي، لو كررتيها اكتر من كده هيزود معاكي اكتر. تمام، فانت هتكرري الغرزة مرة واحدة، اما انك هتكرريها هنا فبدل ما كررناها 4 هتكرريها 5 مرات، او انك هتكرريها بعد ما اشتغلنا رايح جاي، يعني بدل ما تشتغلي هنا 5 تكرار هتشتغلي 6، فكده تبقي انتي زودتي سطرين. تمام، لقيتيه لسه صغير معاكي وعايزة سطر واحد، ممكن تشتغلي 3 سطور بدل ما احنا اشتغلنا سطرين في الاخر كده، في حالة ان الخيط معاكي رفيع او انك انتي عايزة تكبريه. طيب لو عايزة تصغريه، فانا هنا اشتغلت 12 سلسلة، فانت هتشتغلي 11 او هتشتغلي 10، وهنا السطور اللي هما ال5 ثابتين معاكي ما بيتغيروش في حالة انك هتصغري لمقاس 36 او اقل. تمام، وهنا برضو ثابت معاكي الغرزة بتتكرر 4 مرات، اما ان انت تقصريه بدل ما هنا كررنا الغرزة 5 مرات هتكرريها 4 بس، يعني هتقللي واحدة، فكده هيصغر معاكي حوالي 2 سنتي او 2 سنتي وشوية، فهيلبس مقاس حوالي 35 36 37. اما لو حبيتي تعمليه مقاس صغير بقى اطفال خالص، فبتقللي برضو في عدد السلاسل، ممكن تعملي 8 او تعملي 9، وهنا هتقللي سطر من السطور فهيبقوا 4، فهيبقى عدد الأعمدة أقل، وهنا هيبقى عندك الغرز هتعمليهم برضو 5 بس هتقللي في عدد أعمدة الغرز والسلاسل، يعني بداية السطر عندك بدل ما هو عمود سلسلة عمود سلسلتين هتخليه عمود سلسلة عمود وسلسلة واحدة بس، وهتسيبي عمود 2 وتشتغلي في التالت. تمام كده، أما السطر التاني هتخليه بدل ما هو 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة هتخليه عمودين سلسلة عمودين، وبكده هيبقى حافظنا ان هما يفضلوا 5 والعدد يقل معانا. وعدد السطور برضو هتقلليها حسب الطول، يعني لو هي صغيرة هتخليهم 3 بس وورا 3 فهيصغر معاكي. كده انا قلتلك لو حبيتي تصغري لحد اصغر مقاس، يعني انت لو حبيتي تصغري او تكبري هتزودي عن عدد السلاسل والاعمدة اللي انا اشتغلتها او هتقللي، وهتزودي برضو في عدد السطور سطر تكرار للغرزة مرة او هتقللي. تمام، انا كده خلصت معاكي فيديو السليبر، يا رب يكون الشرح كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل هسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.